معلش مش هاخر. يا بنتي اقعدي شويه، انت ما بتقعديش خالص في البيت، اقعدي يا ستي معايا. ده البيت لما بتمشي من هنا الدنيا بتضل. معقوله؟ ياه، ما عندكيش فكره. ببقى قاعد محتار، اكل اشرب اي حاجه. والله يا محمد ربنا يخليك يا رب ليا وما تحرمش منك. يا رب. اللي زيك بقوا قليلين في البلد دي الصراحه. الله يخليك يا بنتي، والله لا. انت عارفه يعني انا صاينك، واللي انت بتقوليه ده ما عمره ما يحصل طبعا. ماشي. عمره ما يحصل. مفيش مشكله. يا رب. هقوم بقى ابص على القهوه. خلاص ماشي. اعمل لك قهوه او اعمل لك اي حاجه؟ ولا اي حاجه، انت ماشيه؟ هدخل كده اطفي على الاكل وهلبس كده واروح لصاحبتي. طب ما تغيبيش بقى يا ناهي، انت عارفه البيت ده ما بعرفش اقعد من غيرك. بالله عليكي. حاضر. تيجي على طول. هتيجي امتى؟ لا مش هكمل على طول، ربع ساعه كده، نص ساعه مسافه خلاص طريق. ماشي، وانا هخش انام شويه بقى اريح. ماشي. حلوه اللعبه دي.